مرحبا بكم مع حكيمة العاصمة. رانا حين نحضروا بيتزا، وانا هنا نستعمل مغرفه تاع ماكله تاع la levure de bière، ونزيدو شوية ونص paquet تاع la levure chimique وكاس تاع حليب، وخلوا الخميره يعني تاخذ وقتها، ونعاودو نولو ان شاء الله. كيما راكم تشوفوا، انا هنا وجدت كاس تاع الفارينه تاع 220، ورانا رايحين نديروه فوق هذيك الخميره، ونخلو هذاك الكاس يعني مع ديك الخميره تاخذ وقتها، يعني خلوها شوية liquide، ما يلزمش يعني نشفوا بزاف الفارينه، هي لازم تكون liquide. راكم تشوفوا، حنا الفارينه اللي درناها لازم تكون شوية liquide، ونخلوها يعني ترتاح 15 دقيقة ونعاودو نولو. كيما راكم تشوفوا، انا هنا درت كمية كبيرة تاع البصل، وخلطت même البصل الاخضر، ودرت 4 مغارف تاع زيت، ونقول لكم انا زدت زوج سنينات تاع الثوم، نقول لكم باش تزيد البنه في صلصه الطماطم تاعنا. انا هنا الخميره تاعي خمرت، راني حندير هذيك المغرفه تاع السكر نزيدها من الفوق، السكر يعني نحركوه مليح. راح نديرو le blanc d'œuf، والصفر نخلوه نسحقوه ان شاء الله. وبعد حنا نحركو هذاك ال blanc d'œuf ونزيدو نخلو la pâte تاعنا ترتاح، وفي الاخير نديرو هذيك المغرفه تاع الملح. راح نديرو الفارينه تاعنا، استعملت 220، كاس الاول، ونطمو غير بشويه، بسم الله. ورانا حين نزيدو الكاس الثاني، وانا نكملو نطمو بالفارينه. حنا كيما راكم تشوفوا، نسينا ما قلت لكمش على الزيت. رانا في رمضان، ديروا نص كاس تاع زيت في الاول. وانا هنا la pâte تاعي كيما راكم تشوفوا راني نعجن شوية فيها ونخليها ترتاح، ونعاودو نولو ان شاء الله. انا جينا نطلعوا على la pâte تاعنا، شوفوا la pâte تاعنا كيفاش خمرت، وانا حين نبداو نحضروا في la pizza تاعنا. حنا غطوا la pâte تاعنا، خلوها ترتاح هذيك نص ساعة حتى ساعه، ونعاودو نولو ان شاء الله بعد ما تخمر. انا حين نديرو شوية فلفل كحل وشوية عكري، العكري مغرفه كبيرة تاع العكري في زعتره، نقول لكم تزيد البنه في صلصه الطماطم تاعنا. انا حين نديرو طوماطيش تاعنا، كيما راكم تشوفوا حنا ما نحينا لها القشرة، نحينا لها غير شوية الزريعه، ورانا حين نديروها مع البصل تزيد تتقلى، وبعد ان شاء الله ما تقلى نعاودو نولو. انا راني نرحي في الطوماطيش تاعي ب le bras mixeur، ونقول لكم راهي طابت لي، ونخلوها شوية تكون ثقيلة. تشوفوا حنا رانا بالحليول نحلو في la pâte تاعنا، وما زلنا نحلو يعني la pâte، مازال نديرو في la tomate فوق la pizza تاعنا. انا هنا درت la pizza تاعي ب la viande hachée، وانتو تقدروا ديروا ال poulet، تقدروا ديروا المركز، يعني واش حبيتو ديروا. la pizza تاع نهار اليوم اللي حضرنا معاكم، شوفوا الله يبارك شحال قطعت لنا، بسم الله. وحبيت يعني نوري لكم ب la pizza magique، شوفوا كيفاش يعني تجينا خفيفة وهشه، ونقول لكم ان شاء الله انتو تاني ديروها العائلة تاعكم، وراهي سخونة وتاكلوها بالصحة. وما بقى لي غير نقول لكم صحة فطوركم وفي امان الله.